السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير في احسن الاحوال يا ربي. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم اخبار المشاهير مع كريمة. محمد الترك في التيك توك دائما كيحاول يخلق الجدل، فسولاتو احد المتتبعات ديالو قالت لي واش مازال كتبغي دنيا باطمه؟ قال لي هلا شتي والو ويعطوني مفتاح الجنة ويقول لي هاك تدخل، غادي نقول لي لا لا لا، فين هي طريق جهنم؟ يعني مستحيل نرجع مع البوكيمون. شوف باش مسميها بوكيمون. قال هو مازال زوين ومازال راه beau gosse ومازال كيبغيوه الناس وكيشوفوا فيه الناس. هي في الخرجات الاعلامية كتحاول ما تجبدوش وما كتجبدوش والو، انهم بعض الخطرات كيقول لها واش غادي ترجعي لمحمد الترك، فكتهرب من الجواب. هي حتى الهضرة ما كتبغيش تهضر عليه، ولكن هو كيتسنى اي فرصة غير باش يجبدها ولا تحاول بحال كيستفزها، كيبغيها تخرج وتهضر، ولكن تبارك الله عليها، وهو الله يهديه والله يدير شي تاويل ديال الخير. السلام عليكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.